تكملة لسلسلة أغرب مطاعم مصر. فالنهاردة جايبين لكم مكان غريب جدا وفي أكل ومشاريب مش موجودة في أي مكان. في شارع سينما أوديون هتسأل على زهاق إدفو، هتلاقيه شارع ضيق تفضل ماشي فيه لحد ما تلاقي الباب ده، تروح مخبط خبطتين وداخل. والمكان من جوه بقى بسيط وغريب وهادي، والمنيو ما كناش عارفين نقراه فيه أي حاجة، وصور الأكل غريبة والمشروبات أغرب، وحسينا إننا دخلنا من بوابة الزمن وانتقلنا لعالم تاني. بجد اغرب منيو شفناه في حياتنا، حتى صور الاكل بقى مش عارفين ايه ده ولا ده، ولكن هم هناك ساعدونا وبيتكلموا مصري كويس، والاكل اللي هناك اسيوي كله، والمكان هادي جدا وريحة الاكل جميلة جدا وهو بيتعمل. ونزل الاكل والوجبات اسمها ناسي بتايا، تشيكن كاتسو، ساتي ايام، ماجي بيكاسو. ناسي بتايا ده عبارة عن بيض اومليت وتحته رز مقلي بخلطة وفراخ وسلطة. اما ساتي ايام عبارة عن اصابع فراخ ساتي مع صلصة الفول السوداني والبصل والخيار. وتالت طبق تشيكن كاتسو كان رز بالبخار كده وفراخ بانيه وكورسلو. ورابع طبق ماجي بيكاسو نودلز ومعاها 5 كرات لحم. ويدخل مهاب على الناسي بتاعي، والرز بتاعهم ده جامد جدا جدا جدا، بجد عجب مهاب قوي. ودخل مهاب على الساتي ايام حلو والصوص بتاعه تحفة. ودخل نصر بقى على ماجي بيكاسو بالمعلقة الآسيوية واللحمة جامدة قوي. ويدوق البانيه كان مقرمش ولذيذ جدا، والكولسلو طعمه غريب ومختلف بس جامد. والراجل قال لنصر ده الصوص بتاع النودلز، ونزل بيه في الطبق وقلب، وطعمها كويس وشوربتها طعمها حلو. بس نصر كان عاجبه جدا الرز بتاع مهاب الناسي بتاعي، الرز المقلي بخلطتهم رائعه. وخلصنا اكل بقى، ومهاب قال لي خلاص انا قلبت اندونيسي. ونصر كان متمزج جدا من الاكل وجو المكان هادي. ونصر حب يروق على مهاب اكتر عشان داخل الجيش، وطلب 2 عصير، وكانت المشاريب غريبه جدا، عصير ماك كلودي وعصير بوندنج. ويدخل مهاب على العصير بتاعه ويقلب وياخد اول شفطه، وحس انه شبه السوبيا، وقال لي لا حلو جامد، والبوندنج ده بيستخدموه في الكيكه والحلويات وهم عملوه عصير. ودخل نصر على الماك كلودي، وده لبن بالكولا، والبتاع ده بيدخل على الصدر تحس بفوران في جسمك كله، منعش جدا جدا جدا. مكان رائع وهادي وبسيط، وتحس انك في بيتك، ومعامله الاستاف في قمه الاحترام، وبيعملوا خصم لاي مصري يدخل لهم اول مره. كانت تجربه غريبه ومريبه، وتابعونا لان اللي جاي اغرب، ونشوفكم في تجربه جديده مع المطعم جي.